هلو يا جماعة، ازيكم؟ أنا دكتورة دنيا مقنواتي، أخصائية طب وجراحة الفم والأسنان. كنت اتعاملت قريب يعني بطريقة قدرية جدا مع شركة الحبشي للريل استيت. كان عندي شقة في المهندسين، كنت عايزة أجرها وما كنتش عايزة بصراحة أي حد، لأنه دي شقة يعني أهلي. فكنت عايزة ناس تبقى محترمة يعني وتحافظ على المكان وكده. بصراحة هم جابوا لي ناس ما كنتش أحلم بيها وما كنتش أتخيلها، ناس بجد محترمة جدا وملتزمين في الدفع وملتزمين في الحفاظ على الحاجات وعلى العفش وعلى كل حاجة. وأستاذ أحمد إبراهيم ربنا يخليه ويكرمه، يعني المعاملة معاه بجد مريحة جدا، بينفذ لك كل طلباتك، فاهم العميل اللي قدامه جدا، وواضح ان هو حد يعني بيزنس وايز بقاله كتير في الموضوع ده. فما شاء الله الله اكبر، هو متمكن ومش همهم خالص موضوع الفلوس، بس هو مهتمين اكتر بانه هو ينفذ لك، يعمل لك كل احتياجاتك وطلباتك، وانه الموضوع يبقى ماشي زي ما انت عاوز. احسن حاجه كمان في التعامل معاهم ان هم بيفضلوا متابعين معاك حتى بعد لما الساكن او اللي انت هتأجر له شقتك او هتبيعها له، يعني خلاص هم خدوا فلوسهم، بيفضلوا متابعين معاك. ولو لا قدر الله حصل اي مشكله او اي حاجه، انت بترجع لهم بتلاقيهم في ظهرك ساندينك وبيتصرفوا في الموضوع، انت مش بتبقى شايل هم اي حاجه بجد. يعني دي ميزه ما لقيتهاش كتير خالص في اي شركات ريل استيت. كان ليا تجارب سيئه قوي معاهم، يعني مع بالذات الناس بتاعت السيلز في الريل استيت، يعني كانوا بيبقى همهم بس الفلوس ومالهمش دعوه باي حاجه تانية. فبصراحه لقيت العكس تماما بجد في المكان ده. وكمان بعدها برضو كان عندي مكان في العياده بتاعتي عايزه اجر الاوضه، اوضه فاضيه، جابوا لي برضو حد محترم قوي في وقت قياسي بصراحه. و... فانا هرشحهم بجد لاي حد يعني عاوز يشتري او يبيع او يأجر عقار عنده. شكرا.